غادي نهضروا على الخلاف اللي وقع بين لاله نعيمه ولاله حادة حول القناة ديال قناة مربوحه تيفي. اليوم غادي نتعرفوا السبب ديال الخلاف اللي هو طبيعة الحال داخل خلاف كيدور على المداخل ديال قناة مربوحه تيفي. اليوم غادي نعرفوا شحال كتدخل مربوحه تيفي من الاموال باش نعرفوا السبب الخلاف ونشوفوا شكون اللي عنده الصح وشكون اللي ما عندوش الصح. تابعوا معنا حتى الاخر. هانتوما كما كتشوفوا هذه هي القناة ديال لاله مربوحه، عفوا قناة مربوحه تيفي. كما كتشوفوا هادو هما les فيديوهات اللي عندها مشاهدات بزاف طالعين، اغلبية كتفوت 200,000 مشاهده كاملين تقريبا، فيهم ما بين 200 300,000 مشاهده كما كتشوفوا هنايا. يعني قناة طالعه بزاف. هانتوما كما كتشوفوا 800,000، 300,000، 400، 300، 300، 200، 500,000، 700,000، 300,000، 300,000، 400. المهم ميت فيهم 200,000، 1,200,000. يعني فيديوهات عندها عدد المشاهدات طالعه بزاف. اليوم غادي نعرفو شحال كتربح قناة مربوحة من اليوتيوب. كما كتشوفوا هذه هي قناة مربوحة، فيها 151 فيديو تقريبا، فيها 151 فيديو و8 المليون مشاهدة، 108 المليون مشاهدة. قناة مغربية نشأت في 30 ديسمبر 2016. وهنايا غادي نتعرفوا على الجواب ديال السؤال اللي طرحناه، شحال كتربح قناة مربوحة. كما كتشوفوا قناة مربوحة كتربح ما بين 3 المليون سنتيم و 46 مليون سنتيم. بطبيعة الحال إلا كانوا جميع المشاهدات اللي حققتها قناة مربوحة خلال هذا الشهر من الدول الفقيرة الإفريقية غادي تكون الأرباح ديالها هي 3 المليون. وإلا كانت جميع المشاهدات والأرباح ديال جميع المشاهدات ديال القناة مربوحة خلال هذا الشهر كانت من الدول مثلا أمريكا أو الدول الأوروبية غادي تكون حققات 46 مليون ولا 47 مليون سنتيم. وإلا بغيتو تعرفوا على التفاصيل شاركوا في القناة ودخلوا les vidéos القدام باش تشارك وفعل الجرس باش يوصلوا شحال كيربحوا اليوتيوبر أو المشاهير اليوتيوب المغاربة ولا الأجانب كما كانوا. المهم إلا كيهمك الموضوع الشارك غادي نتعرفوا شحال كتربح مربوحة كل يوم. هانتوما كما كتشوفوا قناة مربوحة، هما les dates التواريخ وهما les subscribe المشتركين، وهنا les vues المشاهدات، وهنايا المبرر محصل عليه. هانتوما كما كتشوفوا 25 شهر 2، 26 شهر 2، 27 شهر 2 إلى يومنا هذا 10 شهر 3. كما كتشوفوا هنا 25 ولا 26 حققات 2000 مشترك تقريبا 2000 مشترك، وهنا حققات تقريبا 500,000 نص مليون مشاهدة، كذلك هنا نص مليون مشاهدة. وهنا حققات ما بين 117 دولار حتى المليون، حتى تقريبا حتى 2 مليون، وما بين 133 دولار حتى 2 مليون. وبطبيعة الحال هذا الرقم في المغرب كيكون double، يعني تقريبا حققات شي هنا تقريبا حققت 2000 درهم، وهنا تقريبا حققات 2500 درهم. وكاين الى رجعنا المغرب كيكون هاد العدد الاول مدوبل، يعني هنا 3، يعني تقريبا قناة مربوحة خلال هذا الشهر حققت 6 مليون سنتيم اللي هو واحد المبلغ اللي كبير. واليوتيوب اخوتي راه فيه المال، اللي بغى يخدم الله يعاونو. هذا هو الهدف ديال القناة ديالنا، ان نحفزو الناس باش يخدموا على القنوات ديالهم ويربحوا المال، لما لا يعاونوهم في الحياة اليومية ديالهم وانهم يحسنوا الوضعية ديالهم. كما كتشوفوا دير pause هنا وشوف هادو هما les dates وهادو هما المشتركين كل حسب كل يوم، وهذا عدد المشاهدات، وهنايا شحال المبالغ تقريبا. في المغرب هذا العدد كيكون مدوبل، راه بالدولار هذا كيكون مدوبل، يعني هذا العدد هذا ضربه في 20 هو هذاك المبلغ بالدرهم. الا بغيتي تحصل على مبلغ الدرهم ضرب هاد 175 في 20 غتعطيك المبلغ بالدرهم، يعني تقريبا تكون هنايا شي 2000 3200 درهم مغربية في هذا اليوم هذا. البارح تقريبا حققت 3200 درهم مغربية. يعني اخوتي راه كاين المال في اليوتيوب، اللي بغى يخدم الله يسهل عليه.